لكم وصفة الحلقوم بثلاث أذواق بطريقة سهلة وجد وبسيطة، وتجيكم معلكة وتجيكم طبق الأصل على اللي تتباع لبرا. نبداو على بركة الله في تحضير الوصفة. في كاسرونة نحطو كاس إلا ربع من النشاء، نضيف لها كاس من السكر، نضيف لها ملعقة صغيرة من حمض الستريك، وكذلك نزيد زوج كيسان من ماء عادي. نخلط مليح حتى تذوب هذيك المايزينا، ونحطوها على نار قليلة. لأن بعد ما الخليط تاعي عقد ولا كتلة واحدة كي نحركو، راح نضيف لها مغرف صغيرة مارغرين، وهذاك هو الطياب تاع الحلقومة، يعني مدة طيابها 30 دقيقة. هذه الكمية راح نضيف لها عطر الفراولة ونخلط، وبعد ذلك راح نجيب الورق البلاستيكي ونحطو الحلقومة تاعنا، طبقها مليح هكذا. الكمية الثانية درتها كذلك عطر وملون بذوق الخوخ، ونروحو للذوق الثالث وهو كنت درت تاع حب الملوك، كذلك راح نحطهم يبردوا مليح. وبعد ذلك راح نفتحها ونقطعها قطع صغيرة بالموس كما راكم تشوفوا. إذا الموس راه يلصق لكم في الحلقومة بلوه غير بالزيت فقط. وبعد نمرغوها في السكر، السكر العادي ولا سكر غلاسي ولا مايزينا اللي حبيتي انتيا. وفي الأخير هاي ليكم النتيجة، وصفتنا تاع نهار اليوم، نتيجة ما شاء الله تجيكم معلكة.